هذا البرنامج يقدم لكم برعاية RSC Home. RSC Home رائد التصاميم المنزلية يعرض عليكم تشكيلة ذات جودة ألمانية لرفاهيتكم، لجمال غرفكم، مطابخكم وحماماتكم. فريق من المهندسين والخبراء يسهر على إرضاء أذواقكم. تعالوا واكتشفوا الروعة والإبداع. RSC Home، الجودة الألمانية بأسعار تنافسية. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ماما. مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم في حصتنا تاع اليوم. رانا رايحين نوجدوا لكم ان بتي ديسير ساهل كوم دابيتود وان شاء الله يعجبكم. تبعوني خاطر ما فيهم كلكو زيتاب مي لازم نفهمكم فيهم امبورطونت ومن بعد كلش سهل. الديسير تاعنا تاع اليوم يوجد دون 15 مينوت ماكسيموم، دونك تنجموا توجدوا لا ميزون بلاس كيما حكيت لكم في لي زوتر ايميسيون. دونك توجدوا كاع لي زانغريديون حاجه بحاجه موزونين وواجدين، ومن بعد حاجه سهله تسخنوا برك الزبده وحاجه دوك تشوفوا لي طاب معايا. بون لا بروميير دي شوز عندنا حبه لانجاس، عندنا حبه بيض وزوج صفوره تاع البيض، عندنا 50 غرام تاع سكر، 50 غرام تاع فرينه، 50 غرام تاع زبده، 50 غرام تاع لي زامون ديفيلي، اللوز مقطع رقيق رقيق، و100 غرام تاع شيكولا. فوالا. دونك لا بروميير ايتاب، الحاجه الاولى اللي نديروها نحكموا الشيكولا تاعنا وندوبوها ا بتي فو فوق النار مع الزبده باش هكذا ما تحرقش، باسكو لو كان ديروا الزبده الشيكولا ديريكتومون فوق المقله تنجم تتحرق ومن بعد الديسير الي غاتي. دونك تخليو يذوبوا شويه الزبده وترميو شوكولا على الانتيريور باش ما تحبوش تاخذوا دي ريسك. تنجموا ديروه بان ماغي، يعني تحطوا كسرونه بالماء من التحت وحاجه واحده اخرى من الفوق باش تسخن غير بالدفا، غير بالهوميديتي تاعها. مي الا تعسوها كيما راني نواسي ما يصرا والو، اي فوزوغي الشوكولا تاعكم يذوب بلو رابيدمون. لا دوزيام دي شوز نوجدوا البيض تاعنا. دونك نحطوا البيض تاعنا نزيدوا له السكر ونحركوا مليح حتى وين ندوبوا. هاي لا كاميرا. هنا هاد لوبيراسيون هادوما يسميوها بلانشير، يعني نبيضوا البيض. نبيضوا البيض معناتها السكر يذوب لداخل ونطلعوا شويه البيض باش لو ديسير تاعنا يولي سهل. خاطر احنا الديسير تاعنا هذا تاع اليوم سي ان ديسير او شوكولا واسمو البواريي، يعني في الوسط لاباط تاعنا راح نديروا لانجاس كيما راكم تشوفوا. مي نجمو نديروا التفاح الا حبينا، ولا نديروا لي فريز باسكو وقت لي فريز هاد الايامات. نجمو نديروا ان كولي دو فريز، يعني نحكموا لي فريز بشويه سكر نرحيوهم نديروهم في لي كوب هذوك تاع اللي نديروهم في كونجيلاتور بو افوار دي غلاسون، هكذا يوليو عندنا دي فريز كونجلي ونحطوهم في القلب هاد لو ديسير. ومن بعد كي نحلوه لا فريز تسيل مع الشيكولا سي سوبليم. دونك رانا نبيضوا في البيض والسكر. اون اتوندون ما تنساوش الشيكولا تاعكم. فوالا كالكو مينوت، زوج دقائق ولا كلش داب. نخلوهم دو كوتي. اون فيني دو بلانشير هادوما، نكملو نبيضوهم كيما راكم تشوفوا. كي تطلع شويه تولي خفيفه هاد البيض هدايا، نديرو لداخل الفرينه تاعنا ونزيدو نخلطو مليح. لازم البيض يشرب كاع الفرينه اللي يعيوتو كيما راكو تشوفوا هنا. فوالا
نحكموا الشيكولا تاعنا تو سامبلومون. جيسبر راكم تحسبوا معايا شحال من وقت راني نبيردي في هاد لوبيراسيون هادية باسكو سي فريمون كيلكو مينوت. فوالا في لا ميزون بلاس تاعكم كيما نقول لكم كل يوم توجدوا كلش على لافونس. انا وجدت هاد لي زومبورت بياس، يعني درت لهم شويه زبده من الداخل ومن بعد درت لهم شويه فرينه، مي ما تكتروش مع الفرينه، تنجموا ديروها هكذا باش يعني ما تغلطوش. تحكموا ان باكيت فارين تاعكم، باسكو لا تقعد بزاف الفرينه، باسكو هاد الفرينه اللي تقعد من التحت ما تطيبش دونك تحرق. بوغ ايفيتي هاد الشيء حنا نديرو مغرف فرينه هكذا ونخلطو مليح، ومن بعد ليكسي نعاودو نفرغوها، نفرغو كاع الفرينه. واش يقعد غير يعني فيلم هكذايا، خيط صغير تاع فرينه لاصق فوق الزبده اللي درناها من قبل. فوالا سا سي بخي. نمسحو البلان طرافاي. هاد لي راهي واجده، نديباراسيو البلان طرافاي باش هكذا تشوفوا كلش، ومن بعد نانكوربوريو لداخل لانجاز تاعنا. عندنا 50 غرام انفيرون دو بوار، يعني حبه، اليوم درت حبه، ونخلطو ديليكاتمون، ما لازمش تزربو خاطر حنا البيض هذاك طلعناه، يعني درنا له الهواء لداخل باش كي يكون يطيب يتنفخ لنا. كيما راكم تشوفوا حنا ما درناش لا لوفور، يعني غير البيض تاعنا اللي يطلع هاد لو غاتو هذا. نوجدو اون بلاك اللي تروح للفور. الفور تاعنا راهو 200 دوغري، يعني واجد، ما لازمش تدخلوا الحلوه تاعكم بوندون كو الفور راهو بارد بيان سور. هذه جو بونس كو الناس كامله على بالها، مي اللي يعني راهو يحب يتعلم دوك لا كويزين يعرف بلي لو فور لازم يكون دائما شاعل ودائما ا تمبيراتور. فوالا ما بقى لنا غير نعمرو نو زومبورت بياس. ونعمروهم، ما لازمش تعمروهم جوسكو بور حتى للفوق خاطر يمكن يفيد، دونك حطوهم او 3 كار، يعني تخليو غير 1/2 سنتيمتر. فوالا كيما راكم تشوفوا راني حندير 5 حبات حلوى 100 غرام تاع شيكولا. تحبوا يعني الا راكم اكثر من 5 عباد تنجموا تدوبليو لي دوز اللي عطيت لكم، ويعني اللي يعطي لي دوز وما يفهمهمش ولا ما يسمعهمش مليح ينجم يروح سور فيسبوك سور البروفيل تاعنا دبر وحبر، يلقى كاع لي غوسيت وينجم يطلب لنا يعني دي كيسيون وحنا نريبونديو له ان شاء الله. مي ما تقلقوش على لي ريبونس خاطر كيما راكم تشوفوا رانا دائما هنا معاكم باش نطيبوا لكم. فوالا لو ديسير واجد. حنا واش نزيدوا له؟ لي زامون ديفيلي تاعنا اللي شفناهم من قبل نديروهم من الفوق هكذا. سي ان ديسير تاني اللي يطيب تري رابيدمون، يلزم لنا 7 دقائق في الفور ويوجد. الفور بيان سور ا 200 دوغري واجد. نروحوا للفور. هكذا نحسبوا 7 دقائق ونقول لكم فاصل ونواصل. شارك معنا واربح جوائز قيمة بالإجابة على السؤال التالي: ماذا نستعمل لتحضير المايونيز؟ البطاطا، البيض، العسل؟ للإجابة الأولى أرسل 1، للإجابة الثانية أرسل 2، وللإجابة الثالثة أرسل 3. في رسالة SMS على الرقم 63024
جوائز قيمة في انتظاركم. إرسات يهديكم 10 تلفزيونات قياس 24، 10 غسالات 6 كيلوغرام، و10 أفران كهربائية، بالإضافة إلى مطبخ رفيع مجهز مهدى لكم من طرف RSC Home. فوالا دونك الديسير تاعنا راهو في الفور وما بقى لنا غير كيلكو مينوت باش نجبدوه. اون اتوندون نجمو نديرو اون صوص يعني باش ناكومبانيو الديسير تاعنا، اون صوص ساهله اللي راح نديروها كيف كيف وتشوفوا بلي سي تري رابيد. هذه اون صوص كراميل اللي يعيطوا لها. لازم لنا شويه سكر ونخليوه الكراميليز يعني حتى يتحرق. نخلو السكر تاعنا يتحرق دونك نديروه الماكسيموم، نديرو ان كراميل ومن بعد نطفيو هذا الكراميل افيك ان بو دو كريم فريش tout simplement. En attendant, نوجدوا l'assiette تاعنا للدريساج. هاي une assiette à fond blanc. Voilà, le sucre تاعنا بدا يلحق. هذا سي ان كراميل بروت باسكو نجمو نديروه بكراميل بالسكر وقطره تاع ماء. هاد لا سونغي اللي راكو تسمعوا فيها سي لو ديسير اللي راهو بدا يطيب وانا راني نشم فيه بلا هو يطيب خاطر البلاطو كاع هذايا راهو يريح بالشيكولا. انا جو كونساي تنجموا تشريو الشيكولا هذيك اللي ما تسواش بزاف مي بور افوار ان ديسير توجور ميور لانغريديون يعني كي تخيلوا لانغريديون اون بون مارك دو شوكولا نوار يعني يخرج خير. هنا في سو مومون تنجموا ديروا لا كريم فريش تاعكم. خلوه فوق النار باش يعاود يذوب باسكو البارد تاع لا كريم فريش تعاود تجمد الكراميل مي كي تخلوه من الفوق يعاود يذوب بعقلو. خلوه وحده يعاود يسيل. حنا نروحو نجيبو لو ديسير تاعنا. فوالا نوجدو السكر غلاس تاعنا باش نديروه من الفوق كي نخرجوه من لاسيت. Voilà, la crème elle est prête. On a donné une petite quantité غير باش نوري لكم. Mais on peut faire une grande quantité, genre un demi-litre de crème fraîche ونجمو نخلوها في الفريغو ما يصرى لها والو pendant une semaine à 10 jours. Donc الديسير تاعنا باش ما نغلطوش. نورمالمون درنا له حنا الزبده ويتحل وحده هنايا. Mais si on peut l'aider en faisant ça. On a deux manières يعني deux méthodes باش نديروه ou bien نقلبوه directement نوري لكم في طبسي واحد اخر. حنا يعني اللي موالفين نطيبوا لي بروفيسيونيل ما ايدنا خلاص ما تولاش تحس سخانه دونك اون بو فيغ سا وراه واجد. سينو يعني se présente mieux باسكو درنا له اللوز من الفوق نكرطوا شويه لي باروا et on fait ça et notre dessert est prêt. نزيدوا له شويه سكر. Voilà, pour rendre beau. On va mettre notre crème caramel dessus. Voilà, notre dessert est prêt. كيفاش نعرفوا بلي الديسير تاعنا طيب مليح؟ لازم كي نحلوه هكذايا باش نروحوا ناكلوه لازم يدوب لداخل الشيكولا تاعنا. فوالا هكذا الديسير تاعنا يلي بري. بيان سور حنا ما نحلوهش هكذا، هذا وريت لكم بلي الطياب تاعو لازم يكون هكذا كريمي على الانتيريور، لازم ما يكونش يطيب كومبليتمون. على بالها لازم الفور يكون عالي باش يطيب ليكستيريور والانتيريور يكون موالو ولا كولون. يعني سي لو ميم بروسيدي باش نديرو ان فوندون شوكولا نديروه ان شاء الله المره الجايه. هذا سي لو بواريي يعني بالانجاس تنجموا ديروه شفتوا كيفاش 13 مينوت فاسيلمون ديروه في الدار.
يعطيكم صحة بور اجوردي. واش نقول؟ ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم صحة فطوركم ولا يدوم الذوق، القعدة والسلام. هذا البرنامج قدم لكم برعاية RSC Home. RSC Home رائد التصاميم المنزلية يعرض عليكم تشكيلة ذات جودة ألمانية لرفاهيتكم، لجمال غرفكم، مطابخكم وحماماتكم. فريق من المهندسين والخبراء يسهر على إرضاء أذواقكم. تعالوا واكتشفوا الروعة والإبداع. RSC Home، الجودة الألمانية بأسعار تنافسية. هذا البرنامج قدم لكم برعاية ماما.